لما نمت شفت خيوط كتيرة من حواليا في البحر نازلة. حلمت يومها سمكة كبيرة كانت معايا في الخيط ماسكة. كنت مصدق نفسي وماسك الخيط وبسيرها وجنبي غيرها ماسكة في خيط زميلي بتشيل. كانت لحظة حلوة عشتها أنا والصحاب. افتكرت إنها حقيقة وصحيت بسرعة مش في السراب. لما نمت حلمت فهمت إن هوايتي هواية صعبة. هي هواية مش مجرد لعبة. لعبة لما تلعب مع السمكة ولما تطلع تعمل دبكة ومن الفرحة تفرز هرمون. خفت أصحى. خفت أصحى من حلم وفوق ويلفوا على رقبتي ألف طوق اسمه سافر روح بعيد. السمك هناك بعيد. روح علشان تفرز هرمون. ولما روح أكون زبون. أنا مش زبون. طب موافق أكون زبون بس في الآخر أجي. دي حاجة في علم الغيب. ده رزق. مين فينا يعلم الطالع؟ اكيد عارف وانت طالع ان انت جاي تستمتع حتى لو مفيش. ولو عاوز سمك روح الحلقة وما تقوليش. المهم الصحبة الحلوة والحلويات. خش عليا بالفكهات. هات اجيب ايه؟ انا بحلم. ده مجرد حلم. معقول دي حقيقة؟ مش سراب. خراب خراب خراب. فهمت لما العدد حواليا قل. وفهمت ان الهواية مش للهواة للمنتفعين. حلمت ان عددنا قل والهواة متبعين. حلمت لما عددنا قل والهواة متسمعين. فهمت لما خيرنا قل وللأسف الهواة متبعين. حلمت لما بقينا سلعة وحتى الترعة سمكها مفيش. فضلت احلى ولا اسمع منهم كلمة مفيش.